نعم. لا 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 معلش، احتمال المقالة بتاعتي تتأخر النهاردة شوية. ايه؟ الدكتور حسين؟ ايوه موجود. قسم المراجعة بيسأل على المقالة الأسبوعية بتاعتك. المقالة بقى موجودة على المكتب، يبعتوا أي حد ياخدها. دكتور حسين بيقول لكم مقالته جاهزة على مكتبه، ابعتوا أي حد ياخدها. أيوه شكرا، أوكي مع السلامة. أيوه يا عم، المقالة بتاعتك توصل في ميعادها تمام التمام، لكن أنا بقى تشغلني وتسيبني. إزاي بقى أشغلك وأسيبك؟ أنت نسيت أبو داوود؟ ما نسيتش أبو داوود، وإلا ما كنتش جيت لك النهاردة. يا أخي أنا تعبت في مراجع كتير علشان أدور على أبو داوود ده، ما لقيتش. واضح إنك ما دورتش كويس. ما دورتش كويس؟ ده أنا دورت في أمهات الكتب وفي جميع الفهارس إني ألاقي أبو داوود، حتى الكمبيوتر نفسه بحثت عنه ودورت مفيش. حتى بص أهو يا سيدي. طيب صدقت؟ طب اكتب عندك بقى. إيه؟ اكتب عندك. اتفضل. سليمان ابن الأشعث السجستاني. السجستاني. مين سليمان بن الأشعث؟ ده الإمام أبو داوود. اسمه سليمان بن الأشعث؟ أيوة. أمال إيه حكاية أبو داوود دي؟ كنيته أبو داوود، والكنية لتكريم الإنسان. فمثلا رسول الله صلى الله عليه وسلم كنيته أبو القاسم. قلت لي سليمان بن الأشعث الإيه؟ السجستاني، نسبة إلى ساجستان، وده إقليم تابع لكابول في أفغانستان حاليا. قبل ما تكلمني عنه قول لي المراجع بتاعتك. كده يا دكتور مرتضى، أنت متخيل إن أنا هألف لك روايات ولا إيه؟ لا بس يهمني أعرف لمجرد الاستزادة مش أكتر. ما أنت ممكن تلاقي المراجع على الكمبيوتر. وعلى العموم أنت عندك سير أعلام النبلاء وتاريخ الإسلام للذهبي، وصفة الصفوة للإمام ابن الجوزي، والبداية والنهاية لابن كثير، وتاريخ بغداد للخطيب البغدادي، وكمان لا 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 كفاية كده. شوف يا دكتور مرتضى، الحكاية من أولها إن أبو داوود نشأ في أسرة متدينة، وكان حافظ للقرآن الكريم كله وهو عنده 6 سنين. وبعد كده ابتدى يحفظ الأحاديث النبوية الشريفة ويتعلم الفقه واللغة وعلوم الدين. وفي سن مبكرة جدا أصبح سليمان بن الأشعث أو أبو داوود إمام للمسجد الكبير في سجستان. ولأنه كان بيتمتع بذاكرة قوية، قعد في يوم من الأيام يشغل وقت فراغه بعد الأحاديث النبوية اللي حفظها، فاكتشف إنه حافظ 500,000 حديث. إيه؟ 500,000 حديث؟ هو نفسه اندهش للرقم ده، وقرر إنه يسافر لبغداد علشان يقابل إمام العصر في الوقت ده أحمد بن حنبل ويسأله عن أمر 500,000 حديث. يعني أبو داوود كان معاصر للبخاري ومسلم؟ أيوة، لأن أبو داوود اتولد سنة 202 هجرية وتوفي سنة 275 هجرية، يعني كان معاصر ليهم لكنه توفى بعدهم. طب وبعدين أبو داوود عمل إيه بعد مقابلته لابن حنبل؟ لا بقى، المقابلة دي غيرت كتير قوي في حياة أبو داوود. إزاي؟ هقول لك إزاي. فهذا هو سبب مجيئك إلي؟ أنت إمام عصرنا، وأنت الوحيد الذي تملك الإجابة عن أسئلتي. تحفظ 500,000 حديث. نعم. كان محمد بن إسماعيل يحفظ أكثر من 200,000. ترى أآخذ بكل ما أحفظ أم آخذ بما وضعه البخاري في صحيحه، أم بما وضعه مسلم، أم بما اتفق عليه الشيخان فقط؟ إن البخاري ومسلما ترك أحاديث كثيرة صحيحة، لا لشيء إلا لاختلاف بسيط في السند أو لشك في علة. زدني معرفة يا شيخي الجليل. إن المسند يا ولدي هو من يروي بإسناده سيان أكان عنده علم به
أم ليس له إلا مجرد روايته؟ أما المحدث فهو أعلى من ذلك بكثير، فهو يعلم المسانيد والعلل وأسماء الرجال، وحفظ كثيرا من المتون وسماع الكتب والمسانيد. فأرجو يا ولدي أن تكون محدثا لا مسندا. وكيف أصبح محدثا يا شيخي الجليل؟ لقد حفظت المتون، ولكنك لم تعرف فقهها ورجالها، ولم تميز صحيحها من سقيمها. هذا أمر يحتاج لجهد بالغ. فائدته بلا حدود. فالنبي صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام لا ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى. ومن الضروري يا ولدي أن تذب الكذب عن النبي صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام. فأنت تعلم أنه في عصرنا هذا قد برزت تيارات معادية للإسلام، ترسبت من بقايا المجوسية، وسلكت مسالك الكيد الخفي للإسلام. هدفها الأول هو تخريب عقائدنا، ولا أحد يستطيع منعها إلا العلماء. العلماء؟ نعم، فهم يستطيعون بعث السنة من رقادها ودحض الافتراءات. إذا التزم المسلم بالسنة مضافة إلى القرآن الكريم لن يضل أبدا، لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. أريد أن ألزمك لأتعلم منك. يا ولدي، نحن نعيش معركة تحتاج لجهد الرجال، فلا تترك الميدان بغية مجالستي. لتكن قنديلي الذي ينير لي الطريق. اختر الطريق أولا. أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. كم من حديث مشهور بين الناس وهو غير صحيح، وكم من حديث غريب وهو صحيح أو حسن. أخبرني بمثال. ذكروا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحب الأسماء إلى الله ما عبد وما حمد، وهو حديث لا أصل له رغم شهرته. أصبحت الآن أحفظ 500,000 حديث إلا واحدا. افعل يا ولدي ما فعله البخاري ومسلم، وابحث عن تلك الأحاديث الصحيحة التي تركها. مولاي أمير المؤمنين، ماذا وراءك يا وزيرنا الفتح بن خقان؟ إن البصاصين قد جاءوني الآن بخبر يقين. تكلم. أحمد بن حنبل. ماذا به؟ يخفي مناوئا لك في داره يا مولاي. ماذا؟ نعم يا مولاي، ولعل أمير المؤمنين يذكر ما حدث لابن حنبل أيام المأمون والمعتصم رحمهما الله. كانت أيام محنة للعلماء، لكننا بفضل من الله أوقفنا الحديث عن خلق القرآن، فهو لا شك كان بدعة من صنع القاضي أحمد بن أبي دؤاد، لكن عمنا المأمون اقتنع بالخوض في هذا الموضوع فامتحن العلماء وأدخل ابن حنبل السجن لأنه رفض أن ينتصر للرأي القائل بأن القرآن مخلوق. من السنوات التي قضاها ابن حنبل في السجن جعلته يكن الضغينة والبغضاء للعباسيين، لكنه بايعنا على السمع والطاعة وحمايته للمناوئين يا مولاي. هل أنت على يقين من هذا النبأ؟ نعم يا مولاي، في بيته الآن غريب قدم من الحجاز وأظنه من العلويين، سيأخذ له بيعة العلماء ثم ما يلبث أن يقدمه لعامة الناس. أتظنه يفعل ذلك؟ من علامات الصوت التي ما زالت فوق ظهره قطعت كل أواصر الود بينه وبين العباسيين. اقتحم داره واقبل على هذا الغريب. هذا حديث صحيح ستجده عند البخاري أيضا.
لقد حفظته من مسندك. لقد وضع مثله البخاري في صحيحه. نعم نعم. عن جرير بن عبد الله قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بال ثم توضأ ومسح على خفيه. وقد بلغني أن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، وابن مسعود، والبراء بن عازب، وأنس بن مالك رضوان الله عليهم جميعا كانوا يمسحون على الجوربين. وبلغني أن سعيد بن المسيب وسفيان الثوري وابن المبارك قد أجازوا هذا، وأنت أيضا يا إمام أجزت هذا. ورويت في مسندك عن المغيرة بن شعبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ ومسح على الجوربين والنعلين. أتنتظر أحدا يا سيدي؟ لنرى من يطرق بابي في هذه الساعة، فلعله يعلم أني أقوم الليل للصلاة أو للدرس. اقبضوا على هذا الغريب وصادروا كل الأوراق. لماذا أيها الوزير؟ ألا تعلم لماذا؟ أخبرني يا ولدي، ماذا فعلت حتى يصنع بك هكذا؟ صدقني يا سيدي، إن يدي لم تقترف إثما في يوم من الأيام. أخبرني أنت أيها الوزير عن سر اقتحامك داري هكذا. ستعلم، ولكن بعد القبض على من في بيتك جميعا. فتشوا السطوح والغرف، وفتشوا تابوت الكتب. سبحان الله، لما تفعل كل هذا؟ ألم تنتهي المحنة بعد؟ ألم يأمركم أمير المؤمنين بالسماح لي بالخروج إلى المسجد للصلاة والدرس؟ كان أمير المؤمنين يظن أنك لا تحمل له ضغينة في نفسك. لقد بايعته على السمع والطاعة في عسري ويسري ومنشطي ومكرهي. وهذا العلوي الذي تخفيه في دارك. العلوي؟ إنني من سجستان واسمي سليمان بن الأشعث. فكرة لا بأس بها. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى